هاي ايش تسوين؟ هاي جنطة؟ باع ملابسك كلها حمرة. شو اسمها هاي؟ شو اسمها؟ نظارة. وذيك؟ وذيك؟ هاي شو اسمها البيضة؟ هاي جنطة؟ قولي جنطة. جنطة. أحلى موهيتو ممكن تجربوه بحياتكم هذا المطعم. يعني شقد مسافرة، شقد شاربة موهيتو، بس مثل هذا لا، ما أدري، طعمه كلش غريب ولذيذ. سهمكم العافية عمري. مساء الخير، شلونكم يا حلوين؟ أني مشيت كلش هواية.